انطونا فد شيء رهيب. باعوا هاي الذكرى، يمكن قطعه طايره من سيارة او شيء، وحطيها بالجامه وذكرى الابو لول. حبايب سقت فورمولا 1، شفت ال vlog لو لا؟ شفت فد شيء خيالي. انا انسان متغير، انا انسان جديد، انا هسه جاهز الى الزواج. اخر يوم فرنسا مع انفينيتي، رايحين المنطقة اسمها لا سيوتا، راح نركب باخره لا ابو اللول. يعني اذا المي شوية يضرب بوجهه من تبخر باخره ما يحس نفسه عايش. اليوم ازرق بازرق. اخ وصلنا للسيوتا. اكلنا وخلصنا، وهسه راح نفتر شوية على المرسى مال السيوتا قبل ما نركب السفينة مالتنا. واللي متبعني عدل يعرف انه هاي المنطقة انا جنوب فرنسا هي المنطقة مال التقاعد مالتي، فمن اجي لها هناك ما ابوع لها، ما يعجبني ابوع عليها، ابوع عليكم، ابوع لها واطلع تقاعد هشه. وهاي السفينة مال الشراع مالتنا اليوم. ما احلى الاجواء، تمنيتكم وياي والله. انتهت المغامرة وراء 4 ساعات ابو اللول نايم على الباخرة. نساكم نسأل vlog. اي ومن الباخرة للمطار. نرجع دبي، اول شو نسوي؟ نروح نشوف سنيديرة هسه. بس انتبهوا لي على هذا المنظر. كان هالدولمة من تطلع من الجدر. هلا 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 عيني. اليوم تتفضلون بالفيلا مالتي. مشتاقين لك. مشتاقين. تعليقات كلها عليك. اي شنو هاي النجومية؟ شكرا. مشتاق لك قد الدنيا يا حبي الاولي. صار عمري 19 سنة. عيد ميلاد كلش هواي ناس عبالهم انه عمري 12 سنة من يشوفوني، اوضح هذا الشيء 1/9/19 سنة. يلا فتحي الباب. حبيبتي شايف ان شاء الله حبيبتي. اي مبروك مبروك. هي كلها بلوشي بس مو مشكلة. هي مشوارنا الفني، بما انه عندنا متابعين هواية تجينا دعوات على مود نراوي اشياء المتابعين والمكان يستفاد ومتابعينا يستفادون واحنا نستفاد، فالكل فرحانين. فهاي الفيلا طه لساندرا خرجت المطبخ. نسوي روح على اساس بيتها بس هو كله ببلاش. يلا نصعد نصعد. يلا برود يلا. كفي؟ لا ما تكفي ساندرا، شنو؟ ما نقدر نردح، المكان ضيق. اعتبرونا ردحنا. مكان ال security وين قاعد؟ يمه هاي منو؟ ها هوا. اوه هذا اكيد بالكون، اكيد منظر يخبل على النخلة. غرفة الملكة. أحلام؟ أنا. تستاهلين سندورة، تستاهلين هاي التجربة الحلوة. okay هذا البلكون. حلو. هاي تسحب رمل من البحر. اي. وتذبها يعني بالهواء وينزل على هاي اللي صممت النخلة. اي. wow. تدرين شنو أكثر شيء يعجبني بيك؟ إنه أخوك لو يساهي. شنو؟ ترى المي مبلل. ها مبلل والله؟ تحسيه مثل السائل. اي غريب كلش. فد شيء كلش غريب ما ادري. اي والله فرحتنا ساندرا، الشورت بعد مبلل واجيت للبيت، هيك الاجواء ما عندنا وقت. فندق زعبيل سراي، شكرا للهديه الحلوة اللي هديتوها ساندرا، بس حبيت اوضح انه هاي مو حياتنا وهاي مو فيلتنا، هو بس الكنس يطول شهر، صار لي ساندرا وامي شهر ما شايفهم، وهنا 3 اسابيع ما شايفه، بس كل احنا سافرنا لاماكن مختلفة وفقدنا هاي اللمة، فبهاي اللمة قررت انه اطفي الكاميرا على مود كل احنا نسولف وكل من يحكي القصص اللي مر بيها بهاي الايام اللي كنا متفارقين بيها. المهم طبعا صوتي رايح، صار له يومين ما اعرف شنو بي. كتبوا لي شنو تردون تشوفون على هاي القناة، الاشياء اللي انا مسويها تردوني اسويها، واشياء مسويها وتردوني اكررها، شنو اللي يعجبكم تفتحون هاي القناة؟ ليش تفتحون هاي القناة؟ اريد ادرس رغبتكم العلامة. هذا الدواء دا يسويني كلش بايخ وما اضحك، هذا ال vlog راح ينتهي هالشيء.